يوم انطلاقة حماس أرواحنا ودماؤنا وأهلنا وأبناؤنا وبيوتنا فداء للقدس والأقصى. لا وجود لشيء اسم دولة إسرائيل لتكون له عاصمة اسمها القدس. لن نبرر وعد ترامب حتى ولو راحت هذه عن هذه. لا لبيع القدس، لا للتفريط بفلسطين، لا للتنازل عن حق العودة. في يوم انطلاقة حماس أرواحنا ودماؤنا وأهلنا وأبناؤنا وبيوتنا فداء للقدس والأقصى. لا وجود لشيء اسم دولة إسرائيل لتكون له عاصمة اسمها القدس. لن نبرر وعد ترامب حتى ولو راحت هذه عنها.